وبعدما تلقى حالتي تسمم لطفلين المركز الوطني لمحاربة التسمم واليقظة الدوائية يحذر من خطورة لعبة للأطفال تسمى باغيل أسليم، والتي تدخل عن طريق التهريب وبسعر زهيد يصل إلى 10 دراهم. اللعبة عبارة عن قارورات صغيرة لعجينة لزجة تحتوي على مادتين خطيرتين، من ضمنها مادة البوغاكس، وهي مادة كيميائية ضمن لائحة المواد الدولية المسببة للسرطان. المركز يؤكد لنا أن هذه المادة سامة جدا، يمكن أن تتسبب في مشاكل جلدية وأخرى في الجهازين الهضمي والعصبي، زيادة على آثار وخيمة على مستوى الكلي قد تصل حد الفشل الكلوي. سناء بالعربي، وهي أخصائية في علم التسممات بالمركز الوطني لمحاربة التسمم، أكدت لنا في اتصال هاتفي أن الأسلم لأولياء الأمور اقتناء هذه اللعبة من المحلات التجارية القانونية، ويصل سعرها في البلدان الأوروبية إلى 35 درهما.